السلام عليكم، معكم لونجلي. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا مع ناس اخرين، ناس ديال البكالوريا، التلاميذ ديالنا، نظرا للاقتراحات اللي وصلتنا. اليوم ان شاء الله غنبداو اول درس في البروغرام ديال البكالوريا باش نعاونوا وليداتنا باش يبريباريو الامتحان. كما العاده غتكون بطريقه مبسطه وسهله، وكاع صحاب الباك غادي يفهموا. بلا ما نطول عليكم اصحاب الباك، ندوزو للدرس الاول. اذا الدرس الاول ديال البكالوريا هو passive voice. كاين الاكتيف فويس المبني للمعلوم والمبني للمجهول، والباسيف فويس. هاد الباسيف فويس عندها علاقه غير بالفعل. احنا شوفوا القاعده ديال passive voice شنو هي. كيكون فيها verb to be plus past participle. by the way، حاجه وحده اللي ما نقدرش نعاونكم فيها هي انك خاصك تحفظ الافعال. راه الا ما حفظتيش الافعال هادشي ما عندك ما دير به، لان الافعال مهمه تحفظهم وتكون تعرف التنسز، تكون فاهم فاش تشوف الفعل تعرفوا فاش مصرف. ندوزو للتنس الاول اللي هو البريزنت سيمبل. I send a letter. اهم حاجه في الاكتيف فويس هذه كتسمى اكتيف فويس، اهم حاجه هو الفعل واللي كتمشي ليه ديريكت. اول حاجه كدير كتمشي للفعل، كتسول راسك هذا الفعل هذا فاش مصرف. دابا هنا هذا الفعل مصرف في البريزنت. مزيان، هذه كيكونوا عاطينها لك نهار الامتحان، السوجي كيكونوا عاطينهم. الوغ هذا مصرف في البريزنت، كنشد تو بي، هذا الفعل هذا verb to be كنديرو في البريزنت جوج، يا اما is ولا are. هنا حيت سينغولير، حيت مفرد سينغولار، a letter is. كون كانوا letters بزاف غنديرو are. الوغ a letter is. عاد نرجعو للفيرب، اش غنديرو ليه؟ الباست بارتيسيبل ديالو خاصك تحفظهم. كتلقى الفيرب والباست بارتيسيبل. نعاود نقولها الا ما حفظتيش ما كاين والو. الوغ send الباست بارتيسيبل ديالها هي sent. غتلقى send باست سيمبل و sent بحال باست بارتيسيبل. ماشي كاع الافعال بحال هكا، كل فعل بوحدو، كل فعل عنده الباست ديالو وعنده الباست بارتيسيبل ديالو. هذه بالنسبه جمله افيرماتيف، ما فيها لا نيجاتيف ما فيها لا سؤال. ندوزو للنيجاتيف. الا كانت جمله نيجاتيف في البريزنت سيمبل، I don't eat meat. كما قلنا هذا كيكونوا عاطينه في الامتحان على هذا السوجي، الفاعل اللي غيدير. نمشي للفعل. هو الفعل سيدي هو eat. فاش مصرف؟ في البريزنت سيمبل، ولكن اش من فورم؟ نيجاتيف. I don't نيجاتيف، ماشي بحال هذه افيرماتيف وهذه نيجاتيف. so I don't eat meat to be غندير حتى هي نيجاتيف. isn't واش مفهوم؟ isn't. الا كون كان بلوريال aren't، حيت هذا uncountable. meat isn't. ورجعوا ثاني be plus past participle. ديما eat هي eaten، eat at eaten ولا eat ate eaten. past participle ديال eat هو eaten. هذا بالنسبه للبريزنت سيمبل. المهم فيها هو الفعل. كتشوفوا واش نيجاتيف ولا افيرماتيف، كتشد تو بي كديروا في لو طون ديال داك الفعل، ونفس الفعل كدير ليه الباست بارتيسيبل. ندوزو لطون اخر اللي هو past simple. I sent a letter. الفيرب هو send. فاش مصرف؟ نفس السؤال كتقول الفعل فاش مصرف؟ مصرف في الباسي. شوف غندير to be، غنديرها في الباسي. شو هنا درناها في البريزنت حيت عندنا الفعل في البريزنت، هنا درناه في الباسي حيت عندنا الفعل في الباسي. راه ساهله. to
to be في الباست شنو هو؟ يا اما was ولا were. الا كان بزاف were ولا كان singular was. هنا عندنا وحده letter. كون كانوا letters were. هنا عندنا letter was. عاوتاني نفس الفعل past participle ديالو هو sent. هذه جملة affirmative. ندوزو negative. ديما في الباست سيمبل ها هو الفعل negative. I didn't eat meat. I didn't eat meat. هذا سيدي فعل past مصرف هذا الفعل مصرف في الباست نيجاتيف. to be عاوتاني غنديرها past نيجاتيف wasn't. كون كان بلوريال weren't. نفس الفعل ندير ليه باست بارتيسيبل ديالو. الا لاحظتوا ان المهم في هادشي كامل هو الفعل هو اللي كتلعب عليه. كان باست to be في الباست، كان present to be في البريزنت، وهكذا. غندوزو نشوفو الا كانت الجمله يعني الاكتيف فويس الا كان فيها مودل فيربس كيتسموا مودل فيربس بحال كان could may might will would should must mustn't وزيد. هادو كاملين كيتسماو مودلز. وسيدي المودلز كتبعهم بي في الباسيف فويس. يعني مودلز الفيرب اللي كيجي من وراه ما كيتصرفش، يعني ما نديروش لا ايز لا ار، نديرو بي. واحد من هادو تزيد عليه بي. احنا نشوفوا هذا المثال هذا. I will write the lesson. I will write the lesson. The lesson شو حطينا الموديل هو يعني الموديل كيبقى هو كيما كان هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا حطوه هو. الا كان نيجاتيف نحطوه هو من وراه ها هي بي. عاد نمشي للفيرب ها هو وندير ليه باست بارتيسيبل ديالو. The lesson will be written. هنا الفيرب معاه موديل، كنحط الموديل هو ونزيد عليه بي ونرجع للفيرب ندير ليه باست بارتيسيبل. باش ما نكثرش عليكم ندوزو نشوفوا الامثله باش تفهموا مزيان. اذا هذا فيما يخص الدرس الاول لصحاب البكالوريا. نتمنوا انهم استافدوا ويعاودوا يشوفوا هذا الشيء ويخدموا عليه، ولا عندهم شي اقتراح ولا شي درس ما مفهومش يصيفطوا لينا وغادي نديروه ان شاء الله. ما تنساوش تبارطاجيوه مع اصحابكم وتابوناو في شان يوتيوب مول لونجلي. الله يعاونكم.